السلام عليكم بنات ومرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم غادي نصور معكم واحد الوصفه اللي رائعه اللي غادي نسميها تحفه الغذاء. هاد الوصفه اكثر من رائعه اللي بزاف الناس كيعرفوا قيمتها وبزاف الناس اللي ما كيعرفوش قيمتها. هاد الوصفه هذه ما خصها تختار حتى بيت مغربي. هاد الوصفه باذن الله دواء وشفاء باذن الله سبحانه وتعالى. هاد الوصفه هذه كتعالج بزاف ديال الامراض كامراض المصران والمعده، الناس اللي كيعانيوا من الحساسيه، الناس اللي كيعانيوا من السعال اللي كياخذوا الدواء وما كيبراوش. هاد الوصفه هذه باذن الله سبحانه وتعالى ما غادي يبقى فيكم حتى شي حاجه. خذوها على الريق، خذوها واحد المده طويله، يعني ديما تكون عندكم على طول العام في الدار، ما تخطيوهاش. خذوا الكرموس في وقتها، ملي تكون في وقتها خذوا كميه كبيره وطحنوها. جوج حبات في القرعه وتقولوا لا راه حنا كليناها. لا، هاد الوصفه هذه ما تخطيوهاش، وراها غزاله كتجي مذاقها زوين، ما فيها حتى شي حاجه يعني ما يتعب. مذاقات انا بنتي صغيره كتاكلها كتحماق عليها، والحمد لله يعني لقات عليها راحتها. الناس اللي عندهم المناعه قليله راها كتقوي المناعه، الناس اللي عندها مشاكل ديال الضعف راه الا داومها يعني الوزن ديالو كيزيد في الوزن. راها وصفه مجربه باذن الله سبحانه وتعالى. دابا غندوز معكم الطريقه كيفاش تصوبوها. كما شفتوا حماتي هي اللي غتصوبها معكم. هنا عندها 5 كيلو ديال الكرموس. المهم نتوما ديروا الكميه اللي عندكم. هي بالاحسن ديروا واحد الكميه كبيره باش تطحنوها في خطره باش تهناو. هنا جبت 5 كيلو، غسلتها مزيان من الغبره، طلعتها واحد النهار السطح، شمشتها باش تنشف من الماء ما يبقاش فيها الماء. كما شفتوا حلتها مزيان من الداخل، ربما تكون فيها شي دوده، واخا هي ما فيهاش. هي الكرموس فاش كتحير كدير الدود، ولكن هذه مازال ما دارت لا دود لا حتى شي حاجه. حيدت لها داك العويد ديالها باش ما كيجيش قاصح لا في الطحين ولا في الماكله. كتقطعها هكا على جوج ولا ثلاثه، كديرها في الكسكاس. بهذه الطريقه هذه صوبوها، راها سهله البنات. كما شفتوا هنا هي نقاتها كامله درتها في الكسكاس. غادي تجيب واحد الطبيصه ديال الزعتر، غادي تنقيه من العويدات، وغادي ديروا عليها من الفوق باش داك الزعتر كيطلق داك الريحه في الكرموس، باش كتجي الكرموس منسمه بريحه الزعتر وكتجي زوينه. وراكم عارفين الزعتر حتى هو راه صحي وزوين وفيه فوائد كثيره، وحتى هو راه زوين للمصران والمعده. صافي كديروا هكا بهذه الطريقه هذه. واخا ديروا اكثر ماشي 19 ماشي مشكل. المهم هي دارت التبصيل هذاك ديال الزيت، دارت داك التبصيل هذاك. المهم كتغطيوها بشي ميكا ولا بابي سيلوفان باش كتغموها باش كيرجع فيها داك العرق. يعني ما غتفورهاش بزاف، غير واحد 5 دقائق ما كاملاش، غير باش ترطب، باش تسهل عليها في الطحين. يعني باش دغيا تطحن لها وتهبط لها. الا بقات هكا ما فورتهاش ما رطبتهاش ما كتبغيش تطحن. هي الكرموس ملي كتكون بارده كتكون قاصحه. صافي دابا درتها فوق البوطه تفور واحد 5 دقائق ما كاملاش، وغادي نرجع معكم. صافي من بعد ما حيدتها وتفورت كما شفتوا راه غير 5 دقائق، ما تفوتوهاش البنات. يعني هي راه ماشي كتفور، غير بحال كترطب. صافي هنا غادي تكبها في ديك القصعه ديالها باش يخرج منها شويه الفوار. ضروري البنات طحنوها وهي مازال سخونه، ماشي سخونه بزاف، مهم شويه باش تسهل عليكم الطحين. الا بردت خليتو حتى بردت ما غاديش تبغي تطحن لكم، ان الكرموس معسله ومني كتبرد كتقصح. هي فاش كتقصح ما كتبغيش تطحن. بالاحسن تكون هكا مازال سخونه شويه باش دغيا تطحن معكم وتجيكم سهله. صافي هنا كتخلط داك الزعتر اللي كان من الفوق مع الكرموس بواحد المغرفه، وغادي تزيدها واحد شويه ديال الزيت باش دغيا تطحن لها وتهبط، لان الكرموس معسله. الا ما دهنتهاش بالزيت غادي تلصق لها في الماكينه وما تبغيش تهبط لها. النسبه ديال الطحين ديالها البنات، اللي ما عندوش طحانه الكفته ديال الضو يطحنها يديها الزنقه. هذوك الصحاب اللي كيطحنوا قوام ديال السلو حتى هما راه كيطحنوها. ولا كاينه واحد الطحانه غادي نوريها لكم في التالي، حتى هي تقدوا ديروا فيها حتى هي راه كطحنها. من بعد ما خلطتها مزيانه البنات، دابا غادي تدوز باش تطحنها. هذه هي الطحانه اللي قلت لكم البنات اللي غادي تطحن فيها الكفته. اللي عندها الطحانه راها زوينه، كطحن الكرموس زوينه فيها، كنطحن الكفته. كما شفتوا صافي غتبقى ديروا تهبط هكا بشويه وكتهبط، راه كتطحن مزيان كتجي مدعوقه. يعني حتى في الماكله ديالها كتجي زوينه، كتجي ملينه. بالنسبه للبنات غادي نقول لكم بزاف شي حوايج تضيفوهم فيها. الناس اللي عندها الطونسيون طالع ماشي هابط، اللي عنده الطونسيون طالع، ضيف الثومه. تجيب راس ديال الثومه وتنقيه مزيان وتجيبو وتضيفوا على هاد الكرموس هكا حتى الطحينه عاد تضيفوا. اما تحكوا ولا تقطعوا طريفات صغار. ولكن اللي عندها الطونسيون كيهبط لها ما ديرش الثومه. والنسبه اللي ما عندوش الطونسيون مثلا ما كيطلع ما كيهبط عندهم قاد، واخا ياكل الثومه راها زوينه، حتى هي فيها فوائد بزاف، راه حتى هي زوينه، حتى هي يضيفها مع الكرموس وياكلها. انا النسبه في الدار كاين بزاف اللي ما كياكلش الثومه، ما غاديش ندير الثومه في الاول. حتى التالي ملي نجي نعمر في قراعي، كاين القراعي اللي غندير فيهم الثومه، وكاين القراعي اللي غنخليهم هكا على حسب الدراري. كاين الدراري
اللي ما كياكلوش الثومه. بالنسبه للوليدات الصغار مجهده عليهم بلا ما ديروا لهم، ديروا لهم غير النافع. النافع حتى هو زوين، يعني خلطوا هكا القريعه د وليداتكم اللي غياكلوها، خلطوا لهم شويه د النافع فيها، راه حتى هي فيها الزعتر ولكن النافع حتى هو زوين للبرد، يعني حاولوا تزيدوا لهم حتى النافع. انا في التالي غادي نزيد النافع وغادي نزيد الثومه، وكاين القرعه اللي غادي نخليهم بلاش. صافي البنات، كما شفتوا الطريقه راه سهله ما صعيبه ما والو، يعني خصنا غير نحداقوا شويه. صافي غادي تكملها بالطحين، وغادي ندوز معاكم باش تعمرها في قراعي. القراعي يكونوا ديال الدجاج، ضروري يكونوا دجاج باش كتبقى واحد المده طويله ما كيوقع لها والو. من بعد ما طحنتها البنات وسالت كما شفتوا كتجي على هذا الشكل هذا، غادي تولي تضيفها ترجعها لديك القصعه، وغادي تزيد عليها زيت البلديه ولا زيت العود، كل واحد كيفاش كيسميها. بالنسبه للبنات اللي كيقدر على زيت البلديه تكون حاره، راه هذيك هي اللي فيها الدواء كتكون زوينه، بالاحسن ديرها. ولكن اللي ما كيقدرش عليها ماشي مشكل، يدير زيت البلديه حلوه حتى هي راها مزيانه. صافي خواتها هنا في هاد القصعه، وغادي تزيدها تما 4 كيسان ديال زيت البلديه، وغادي تخلطها مزيان فيها. نتوما يمكن لكم تعبروا بالكاس. المهم هي انا عندها هنا 5 كيلو الكرموس، درت لها تما 4 الكيسان، درت عينيها ميزانه حتى 4 ونص هكا. صافي غادي تدخل مزيان ديك الزيت في الكرموس، تخلطها بشي مغروف مزيان، وغادي تولي تضيف لها سميتو ماشي هنا في القصعه، حيت الناس بالنسبه للناس اللي عندها الطونسيون طالع تضيف الثومه تضيفها، راه كتهبط الطونسيون زوينه واصلا فيها الدواء. ولكن اللي الطونسيون كيهبط لها ما تضيفوش، راه هي كطيح الطونسيون. الناس اللي كيطيح لها الطونسيون ما تضيفش الثومه، غير اللي كيطلع لها. وبالنسبه اللي عندها الطونسيون مقاد ماشي مشكل، دير الثومه حتى هي راه زوينه. هذه هي الطحانه اللي قلت لكم، هاد الطحانه حتى هي راه كطحنها، يعني هي دهنوها بشويه زويته وراه غادي طحنها لكم. صافي هنايا البنات انا ما ضفتش الثومه وما ضفتش النافع، حتى النافع غادي نديرو، حيت كاين بزاف في الدار اللي ما كياكلش الثومه والنافع. بالنسبه للدراري الصغار ماشي مشكل، واخا ديروا لهم النافع، راه النافع زوين للبرد، راه مزيان للدراري الصغار حتى الكبار مزيان. ولكن هنا الدراري عندنا اللي ما كياكلوش الثومه ما غاديش نضيفوها لهم، غادي نديفوها غير فشي قراعي. القراعي اللي كياكل الثومه غنضيفوها لهم في القراعي. انا هنا هادي صوبتها لبنتي، ضفت لها فيها شويه النافع، وديالي حتى ندير فيها النافع، والاخرين ما غاديش. كل واحد شنو اللي كيبغي شي حاجه ديروها له. واللي كياكل الثومه، يعني كتلقى الدار كامله كياكلوا الثومه شي حاجه ماشي بكون ضيفوها في الاول وخلطوها هكا مع الكرموس مطحونه وعمرها في قريعه ديالكم. وبالاحسن يكونوا قريعه ديال الدجاج باش كتبقى واحد المده طويله. باش انا قلت لكم ديروا واحد الكميه كبيره، يعني باش تبقاو تاكلوا، ماشي كل ساعه غادي تطحنوا ديك شويه وغادي تصوبوا. هكا كتهناو وكتبقاو تاكلوها البنات على الريق باش الدات ديالكم كتستافد منها. وباذن الله سبحانه وتعالى اللي فيه يعني كيعاني من شي مرض ولا شي حاجه، باذن الله ما كيبقى فيه حتى شي حاجه. كرموس راه غزال المعده، نسبه المصارن بزاف بزاف، يعني يعني كتحمي مشاكل البرد كامل، كتحمي المفاصل، كلشي كتربي المناعه. اللي ما عندوش المناعه الفقر الدم بزاف بزاف، يعني هذه كتطلع المناعه ديال الانسان. صافي هذه هي الطريقه البنات كما شفتوا. دابا غادي تعمرها في القريعات ديالها وصافي. هذا هو الشكل النهائي البنات ديال الكرموس ديالنا كما شفتوا، كنتمنى تجربوها وبسلام عليكم.